والدرفنا. السلام عليكم الدراري، فيديو جديد 33 2025 غنوريوها لكم دابا. ندير لها الدري ال bâche. المهم هي هادي اللي فيها l'optique الاولاني، هاد l'optique ديالها قبل من الاخراني كيجي عادي. الاخر اللي في 2000 حتى 2026 خرجت في الاخر ديال 2025 كيجي فيها داك ال LED هنايا. المهم ما كاينش شي فرق الصراحة من غير l'optique، وكاين اللي زادوها الكرينات صافي. بالنسبة لل coussin وداك الشيء بحال ال plan ديال هادي prépara هاد الدري 70 cc. انا غادي نوريكم شنو تقدر، شنو هاد الفرق. انا غادي نوريكم شنو الفرق بين 70 سي سي و 49 سي سي. هو على وديت البوليس زعما قال ن préparer 70 cc، ولكن فاش كتجي ت préparer صافي راك وليتي م préparé، اللهم ضرب 110 لاصقه وهني راسك. قال زعما غتبقى تبان standard، ولكن فاش كت préparer راه كيتزاد الجهد، كيتزاد كلشي. يعني راه كاين فرق بين 49 و 70، واخا كتبك 70 راه بحال، ولكن راه بانت ليا مجهده تبارك الله. انا غادي نجرب بها الطواله هنايا ونشوف ال plan، غنقول لكم شنو كاين. اللهم بارك. التسارع كاين فرق كبير على 49 سي سي، غير ما واصلاش 110 سي سي، فواحد الجبده كتجبد. وناري compteur خاسر، اش كن tester يو حنايا؟ هو الحماق هذا صافي، حيد ما كاين لا test لا والو. plan هذا صافي. الدراري جينا نديرو vlog على ن tester يو ليكم زعما top speed ديال 70 سي سي، وكي لقينا خويا compteur خاسر، donc ما بانش ليا فين غادي نزيد نكمل. على اين في الجهد راه فيه الجهد على 49، غير تاني ماشي شي فرق اللي غنقولوا هي مجهده تبارك الله مجهده. غير دابا l'avantage اللي فهاد 70 سي سي، يعني ال départ ات مزيانين، كلشي مزيان، موتور يعني احسن من 49. غير الا كنتي مركب هاد العالم هذا غير ركب 110 وهني راسك، هذا هو ال plan. حيت لاحظت ان موتور واخا هكاك كيعطيك شي السرعة اللي كبيرة، كيولي زوين في التقليعه، ال départ ات وداكشي مزيان، ولكن في ال top speed ديالو محدود. الفرق اللي لاحظت ان première و deuxième مجهدين، يعني موتور كيعطيك ما كتبقاش واحل في بلاصتك الصراحة، مزيان في première و deuxième. troisième حتى هي مزيانه، quatrième فاشلة الصراحة. فاش سرحت لها في الطريق ما عجباتنيش. بيني وبينك préparation ولا كنتي م préparé صافي غير دير 110، حيت هاد 70 سي سي تخربيقه الصراحة. هي وسط المدينة maniable زعما غتبقى ديك première deuxième غادي خفن زربن، ولكن الا ما كنتيش تخلي 49 110 يا سلام. اولا شدونا البوليس، هاي يمشي لي الموطور. وغادي يبدا يقلب عليه. ها كنضحكوا الله يحفظ. والزهر عندي سطوبات كلشي حمر اليوم. بديت كنولف على السوقه بلا مرايات، ولي جا كنجي كندور شي انا صافي تيدخل فيا شي واحد ولا شي بلا. باختصار الدراري الفرق 49 سي سي ومع 70 مزيانه، ولكن كطريق وداكشي ما كتحطش لك داكشي اللي باغي. نقدر نقول لك موطور كيولي زوين في الديبارات وداكشي. هذا هو ال plan. البوليس ايوا الدراري مزيانه الصراحة، 70 سي سي مزيانه، غير هي فاش كتولي مpréparé صافي لصق 110 حيد ليا 70 صافي دخلتي في préparation ما عندك ما غدير بهاد l'affaire هادي.